بالنسبة لي أنا نفسيتي مو مرتاحة، أنا تعبانة فوق اللازم، أريد بس أرجع، ما أقدر. أنا من أنا ما أقدر، جهال تعبيني والله، جهال تخاف من الضرب، والليل ما ناموا من الضرب، يخافون من تفرغ الفلوجة، يخافون هم على نفسهم. هسه هواية عوائل باقية بالفلوجة ما يخلوهم يطلعون، يعني يحاولون على الطلعة إلا كتاب، يقول لك إلا يسوون كتاب يلا العالم تطلع. احنا حالتنا المادة هنا مو ما تساعد، المخيمات مو يعني مستقرين بيها، الاكل مو شيء، الملابس مو شيء، الاطفال كلها مرضى، المادة يعني الحيل تعبانة، يعني الجراذيه، احنا والجراذيه نايمين نفس الشكل. والمرأة إذا يريدونها من الفلوجة، يعني أبسط شيء، هاي جيراننا عندها يتامى 3 بنات، يعني ما انطتهم مرة طبع عليها جلدها 40 جلدة، 40 جلدة يجلدون المرأة، ياخذون مرة من عندهم، وين ينكتل ويديحونها، لو يلعبون عليها ويذبونها. هاي داعش، هاي بالفلوجة صارت.